قال عليه الصلاة والسلام پیغمبر صلى الله عليه وسلم ایتی من قال حين يسمع المؤذن وانا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله كم ده كم مؤذن ايشتكش من ده اللهتان باشقا عبادتك لايقلي ذات يوك انن تيندشي يوك ديب شهادت كترم هم شلوي محمد صلى الله عليه وسلم اللهتان قلو هم ايلشيسي ايكانا شهادت كترم رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا غفر الله له ما تقدم من ذنبه هم من اللهتان رب محمدتان اللهنان إلشيسي هم إسلامنان دين بولارق قناعات ديب ايتسا آنن قلغان غناخلار غفو ايتلر آنن قلغان غناخلار غفو ايتلر